السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، وأحداثها جرت بمدينة بريدجبورت بمقاطعة كونيتيكت بعشرينات القرن الماضي، بليلة من ليالي الشتاء عام 1924، تحديدا بتاريخ 4 فبراير. صارت جريمة هزت مدينة بريدجبورت وعكرت صفوها. شو اللي صار؟ كان في قس كاثوليكي اسمه هيوبرت دام عم يتمشى بشارع من شوارع المدينة. فجأة وبدون أي مقدمات قرب عليه شخص غريب من الخلف، وجه مسدس باتجاه رأسه وأطلق النار عليه وهرب. الجريمة هزت مدينة بريدجبورت وكانت مستفزة بشكل كبير لكل سكان المدينة. كيف شخص عنده الجرأة أنه يقتل شخص تاني بشارع وسط المدينة قدام الناس، والضحية مو شخص عادي؟ قصة هيوبرت من مواليد عام 1868، يعني كان عمره 56 سنة لما انقتل. كان شخص محبوب من قبل سكان المدينة، ومعروف عنه أنه بيحب يساعد الناس وما عنده أي أعداء. كان في ضغوط كبيرة من سكان المدينة والصحافة على الشرطة لمعرفة المجرم بأسرع وقت ممكن، لهيك تم الإعلان عن مكافأة قدرها $1000 للأشخاص اللي بيعطوا معلومات ممكن تفيد بالوصول للقاتل. هالمبلغ حوالي $15,000 حسب قيمة العملة بوقتنا الحالي. بعد حوالي أسبوع من بداية التحقيقات بالقضية، شهدت نادية كانت بتشتغل بحانة قريبة من مكان الجريمة إنها شافت القاتل وتعرفت عليه، وهالقاتل هو شخص اسمه هيرولد إسرائيل. مين هو هيرولد؟ هيرولد هو شاب من مدينة بوتسفيل بولاية بنسلفانيا، وعمره 20 سنة. كان هيرولد يخدم بالجيش الأمريكي وتسرح قبل فترة قصيرة، وكان جاي بزيارة لمدينة بريدجبورت ليزور أصدقائه اللي كانوا معه بالجيش. قالت النادي لأنه هيرولد كان يتردد على الحانة اللي بتشتغل فيها، لهيك ما كان صعب عليها تتعرف عليه لما ارتكب الجريمة. تم إلقاء القبض على هيرولد، ولقوا الشرطة بحوزته مسدس، وحسب تقرير خبير الأسلحة الرصاصة اللي انقتل فيها القس هيوبرت طالعة من نفس المسدس اللي لقوه بحوزة هيرولد. لما انقتل القس هيوبرت كان في عدد من الأشخاص بالشارع بأماكن قريبة إلى حد ما من موقع الجريمة. انعرض هيرولد على هالأشخاص، 3 منهم أكدوا إنه هو القاتل، أما البقية فقالوا إنهم ما قدروا يميزوه لأنه كان بعيد. وبهيك بتكون ثبتت الجريمة على هيرولد، وما بقي لحتى ينتهي التحقيق بالقضية بشكل كامل إلا إنه يعترف، وهالشي ما أخذ من المحققين وقت طويل. بعد 28 ساعة من الاستجواب المكثف اعترف هيرولد أخيرا بارتكابه الجريمة. كل الأمور كانت واضحة وما فيها أي مجال لللبس. 4 شهود، 3 بالشارع والنادلة بالحانة، وتطابق رصاص المسدس. والأهم من هاد كله إنه هيرولد اعترف، والاعتراف سيد الأدلة. كان الحكم على هيرولد بالإعدام مسألة وقت مو أكتر، خصوصا بأنه سكان المدينة كانوا عم يطالبوا بهالشي بأسرع وقت ممكن. بس المدعي العام واللي هو السيد هومر كامينغز كان له رأي تاني. السيد هومر كان شايف إنه في شي مو منطقي بالأدلة ضد هيرولد، لهيك قرر إنه يتحقق منها بنفسه. راح بالليل على الحانة اللي بتشتغل فيها النادلة، وطلب منها توقف بالمكان اللي كانت واقفة فيه لما شافت الجريمة، وطلب من شخصين يوقفوا بموقع الجريمة بالضبط. اللي صار إنه النادلة فشلت بالتعرف على الشخصين رغم معرفتها المسبقة فيهن. كان واضح إنه من المستحيل لأي شخص إنه يتعرف على حدا من هالمسافة البعيدة حتى لو كان بيعرفه مسبقا. كرر السيد هومر نفس العملية مع الأشخاص اللي كانوا بالشارع وشهدوا إنهم شافوا هيرولد. وقف شخص بالمكان اللي انقتل فيه القس، ووقف كل واحد من الشهود بالمكان اللي كان فيه بلحظة ارتكاب الجريمة. النتيجة كانت نفس نتيجة الاختبار السابق، والشهود ال3 ما قدروا يتعرفوا على هالشخص رغم إنهم بيعرفوه مسبقا. شو السبب اللي ممكن يخلي الشهود يكذبوا؟ حتى لو كان هيرولد هو القاتل فمستحيل يشوفوه من المكان اللي كانوا فيه. نادي اللي بالحانة اعترفت إنها حاولت تعطي معلومات عن أي شخص بس لأنها كانت طمعانة بالجائزة، واختارت هيرولد لأنه من خارج المدينة. أما الشهود ال3 اللي كانوا بالشارع فمو مؤكد السبب اللي خلاهم يشهدوا هيك شهادة لما الشرطة عرضوا عليهم هيرولد. يمكن يكونوا شهدوا هيك لأنه شافوا إنه في تشابه بينهم بالملابس، أو يمكن يكون عندهم نفس الدافع اللي عند النادلة واللي هو الجائزة. طيب حتى لو شهادة الشهود غير صحيحة، شو بالنسبة لأنه خبير الأسلحة قال إنه الرصاصة طلعت من مسدس هيرولد؟ لحتى يثبت السيد هومر عكس هالشي
استشار 6 خبراء أسلحة، والستة أكدوا إنه الرصاصة ما خرجت من مسدس هيرولد، وهالشي معناه إنه تقرير خبير الأسلحة الأول اللي اعتمدوا عليه كان فيه خطأ. طيب شو بالنسبة لاعتراف هيرولد؟ إذا مو هو اللي ارتكب الجريمة ليش لا يعترف؟ اللي صار إنه استجواب الشرطة كان صعب ومتعب، وضغطوا عليه لدرجة إنه كان مستعد يقول أي شي بس لحتى يسمحوا له ينام. لما سألوا السيد هومر بعدين إذا كان هو القاتل، قال إنه مو هو، وإنه اعترافه كان تحت ضغط الشرطة. ولما سألوا عن مكان تواجده بالوقت اللي صارت فيه الجريمة، جاوبوا إنه كان عم يحضر فيلم بإحدى صالات السينما. بفضل السيد هومر انعاد التحقيق مرة تانية، وتمت تبرئة هيرولد من الجريمة بعد ما ثبت من خلال عدد كبير من الشهود إنه فعلا كان بالسينما بوقت حدوث الجريمة. المفارقة إنه كان بإمكان المحققين بكل سهولة إنهم يثبتوا براءة هيرولد، بس اللي عملوه إنهم ضغطوا عليه لحتى اعترف بارتكاب جريمة ما له أي علاقة فيها. قدر السيد هومر بذكائه إنه ينقذ شخص بريء من الإعدام، رغم إنه كل شي بملف هالقضية بيقول إنه ما في مجال للشك إنه هيرولد هو المجرم. بعد تبرئة هيرولد من القضية ب17 سنة، أرسل رسالة للسيد هومر بيقول له فيها: صديقي العزيز، فقط بضعة أسطر لإعلامك بأنني على ما يرام. أنا عاطل عن العمل منذ حوالي 3 سنوات، ويبدو أنني سأبقى كذلك. عندما أذهب إلى أي مكان للبحث عن عمل يقولون لي لا، لذلك لا أعرف ماذا أفعل. رد عليه السيد هومر برسالة: فيما يتعلق بالأمر الذي ذكرته، لا أعرف ما الذي يمكنني فعله في الوقت الحالي، لكنني بالتأكيد سأكون سعيدا لفعل أي شيء يمكنني القيام به. وفعلا بعد 5 سنين من هالرسالة إجا الوقت اللي قدر فيه هومر يساعد هيرولد. شو الطريقة اللي ساعده فيها؟ بدأت شركة 20th Century Fox العمل على فيلم بيستند لقصة هيرولد وهومر، وتواصلت الشركة مع السيد هومر لحتى ياخدوا منه تفاصيل عن القضية. تحمس هومر للفيلم لدرجة انه قرر يشارك بإنتاجه، وبما انه لقى الفرصة المناسبة ليساعد هيرولد، تفاوض هومر مع الشركة لحتى يدفعوا لهيرولد مبلغ $18,000 مقابل حقوق القصة. هالمبلغ بيعادل $220,000 حسب قيمة العملة بوقتنا الحالي. قدر هالمبلغ ينقل حياة هيرولد نقلة نوعية بعد سنوات طويلة من حياة الفقر. كمل هيرولد حياته مع عائلته، وبعام 1964 مات وهو بعمر 60 سنة. أما السيد هومر كامينغز فشغل كتير من المناصب المهمة خلال حياته، وأهم هالمناصب هو منصب النائب العام للولايات المتحدة الأمريكية، واللي عينه بهالمنصب هو الرئيس الأمريكي فرانكلين روزفلت عام 1933. أما بالنسبة للشخص اللي قتل القصة هيوبرت دام فما نعرف مين هو، وبقي لغز لحد هاليوم. لايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين، وشاركوا الفيديو مع أصحابكم. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.